وحلقة الليلة بعنوان مستقبل المحركات. تنطلق الحلقة الثالثة من برنامج فورورد. شفت خيال علمي، شفت روبوتات أكثر من البشر. الفائز بالمركز الأول محمد العتيب. أول فائدة إنه هي بتقلل استهلاك الوقود، بيشتغل يشحن تطلع منه باور. What would be the energy source that would drive the automotive future? لا نريد أن نسلك الطريق الأسهل بتكرار مجهودات الآخرين، نريد أن نزرع روح الابتكار ونستقل بصناعاتنا. شكرا. مع روح الابتكار والتميز اللي تحدث عنها كيتشيرو تويودا مؤسس شركة تويوتا للسيارات، تنطلق الحلقة الثالثة من برنامج فورورد، برنامج الانفوتينمنت المعلومات والترفيه من شركة عبد اللطيف جميل للسيارات. وحلقة الليلة بعنوان مستقبل المحركات، وفيها راح نحكي الليلة عن محركات الديزل، سيارات الهايبريد وسيارات الهيدروجين. تحية كبيرة لكل الحاضرين معنا في الاستوديو. الكل يعرف تويوتا بسياراتها وجودتها وأدائها، لكن في جوانب أخرى مهمة ما نعرفها عن الشركة، وأهمها شغفها بتطوير مستقبل النقل. والليلة ضيفنا من شركة عبد اللطيف جميل للسيارات، أحد أبناء الوطن واللي أرسلته الشركة إلى اليابان وعاش فترة طويلة فيها وتلقى تدريبات في تويوتا، ولسه راجع لنا طازة بخبرة كبيرة عشان يكلمنا أكثر عن تويوتا. راح نرحب معانا بالاستوديو بالمدير في إدارة عمليات الصيانة المهندس همام أحمد بعامر. تحية كبيرة. يا هلا وسهلا، تفضل. أول شيء اليوم راح تخبرنا عن خبرتك في اليابان والتجارب اللي مريت فيها والأشياء اللي شفتها في اليابان. أنا حترك لك المسرح، نبي نديله تحية كبيرة عشان يتحمس كذا ويدينا الحكاوي الصح من اليابان. تحية كبيرة مهندس همام، يلا انجوي. طيب، شكرا أستاذ ياسر. أنا جدا سعيد بتواجدي معاكم اليوم في برنامج فورورد. وحقيقة كوني جاي الآن من اليابان ولسه بشوف حاجات موجودة كده في دماغي، يعني من أشياء شفتها ومريت فيها وعشتها. أتمنى أنه جميع الحاضرين والمشاهدين أنه تتاح لهم الفرصة يزوروا اليابان ويشوفوا إيش اللي بيحصل في تويوتا، يشوفوا كيف تويوتا بتصنع السيارات. في إحدى زياراتي لمصنع تجميع السيارات شفت خيال علمي، شفت روبوتات أكثر من البشر، شفت آلاف السيارات بتتصنع في نفس اللحظة. تويوتا بتنتج أكثر من 10 ملايين سيارة في السنة، وأكثر من 4 مليار سيارة من يوم ما بدأت تم إنتاجها، يعني تقريباً سيارة مع كل كلمة أقولها. تويوتا أكبر شركة سيارات من حيث العائد المالي، هذا واحد. رقم 2، تويوتا هي أكبر شركة في اليابان وخامس أكبر شركة على الأرض. عندها 53 شركة مصنعة موجودة في 28 دولة،
يغطي إنتاجها أكثر من 170 دولة. للناس اللي تحب الدول وتعداد السكان ومهتمة بالأرقام، تخيلوا معايا تويوتا فيها 350 ألف موظف رسمي. يعني إيش 350 ألف؟ يعني في 60 دولة في العالم عدد سكانها أقل من عدد موظفين شركة تويوتا. الأهم من كل الأرقام اللي ذكرتها هو شغف تويوتا بالابتكار والاختراع والتطوير. طبعاً انضمامي لبرنامج التدريب الداخلي لتويوتا في اليابان استمر لمدة 2 كانت غنية جداً بأفكار جديدة ومعلومات قيمة وتجارب مختلفة، خصوصاً في مجال خدمات ما بعد البيع. أحد أهم أهداف هذا التدريب إن المتدرب يتعلم ويطبق اللي يتعلمه ويرجع بلده، يساهم في تطوير بلده وموظفين الشركة اللي هو موجود فيها، ويرفع من خبراتهم ويساعدهم. باختصار أقول إن تويوتا دائماً متميزة بسبب فلسفة الشركة الفريدة في تعاملها مع عملائها وتلبية رغباتهم واهتمامها العالي بموظفيها وتنمية مهاراتهم. أحب أقول لكم إن تويوتا هي أكثر شركة عندها براءات اختراع في مجال النقل بما يعادل 1540 براءة اختراع. تخيلوا معايا كده، تويوتا أنفقت أكثر من 35 مليار ريال فقط في عام 2017 على البحث والتطوير. خلوني أحكيكم قصة عن ساكيتشي تويودا مؤسس شركة تويوتا. في عام 1925 يعني قبل لا تتأسس تويوتا بسنة، حط جائزة 1,000,000 ين للي يقدر يخترع بطارية بقوة 100 حصان وتشتغل 36 ساعة ووزنها ما يتعدى 225 كيلو جرام. تعرفوا يعني إيش جائزة قيمتها 1,000,000 ين وقتها؟ عشان نكون أقرب للرقم ونفهم الرقم، في العام اللي بعده وهو 1926 أتأسست تويوتا، وكان هذا المبلغ هو رأس مال تويوتا وقت تأسيسها. ما أبغى أطول أكثر من كده، لكن أختم وأقول إن تويوتا شركة بتسرع انطلاقنا للمستقبل، وحلقة اليوم من فورورد راح توضح لنا أمثلة على القفزات التقنية في محركات السيارات. شكرا للمهندس همام على كل المعلومات والارقام والحقائق المفاجئه من تويوتا. فعلا زي ما ذكر المهندس همام، فورورد هو البرنامج اللي راح يطلعكم على مستقبل التنقلات وكيف تويوتا بتطور منتجاتها وتقنياتها بشكل متسارع جدا، زي ما صار قبل 2 لما اطلقت محركات الديزل المتطوره دي 4 دي اللي غيرت مفهوم سيارات الديزل. وزي ما قلت لكم انه في فورورد ممكن تتوقعوا كل شيء. الليله مواجهه قويه بين الديزل والبنزين، خلينا نشوف. هو مصارعنا المقنع، بطل القوة، بطل العزم، محرك تويوتا ديزل، ويقابله في التحدي بطل التسارع والانطلاقة، محرك تويوتا بنزين.
أن لكل من محركات البنزين والديزل خصائصها التي تميزها عن بعضها البعض. فبينما تمتاز محركات البنزين بالتسارع والمرونة على الطرقات المعبدة، يتم الاعتماد على محركات الديزل لنقل الحملات والطرق الوعرة، وتبقى محركات تويوتا ديزل دي فورد الجديدة الخيار الأفضل من ناحية القوة والعزم وتخفيف استهلاك الوقود وانبعاثات العادم. طيب سيبوكم من هذول اللي مسوين فيها بروسلي وجون سينا وخلونا مع الأبطال الحقيقيين. وقبل ما نستقبلهم معنا على المسرح نشوف هذا التقرير لتغطية لمهرجان الغضا وتحدي هايلوكس. نستقبل في استوديو فورورد أبطال تحدي هايلوكس في مهرجان الغضا لعام 2018. الفائز بالمركز الأول محمد العثيم، والفائز بالمركز الثاني فيصل الشوشان. تحية كبيرة. السلام عليكم. مرحبا. طيب. هلا والله. اهلا وسهلا. هلا وسهلا. ما شاء الله تبارك الله. أول شيء ألف مبروك، المركز الأول يا محمد والمركز الثاني الله يا يبارك فيصل. الله يبارك فيك. شفت التحدي شيء خطير يعني. والله ما شاء الله. لعيبة والله ما شاء الله. ها رفع عليك. محمد من كم سنة بتشارك ما شاء الله تبارك الله؟ والله السنة اللي فاتت والسنة هذه. ايش تعني لك المشاركة هذه؟ والله روح التحدي وروح القوة والمنافسة. منافسة، شايفك ما شاء الله تبارك الله إيه، بشالوك شيء طبيعي. طيب فيصل، أول مرة تشارك؟ لا لي 9 سنوات. ما شاء الله 9 سنوات. إيه. قد فزت قبل كذا بمراكز متقدمة؟ قبل سنتين المركز الاول. ماخذ الأول ايوه. والآن المركز الثاني. المركز الثاني. طيب جميل جدا. يعني هايلوكس بالنسبة لك ايش؟ والله كل شيء الحقيقه، سياره قويه، سياره متينه واقتصاديه بنفس الوقت. طيب قبل ما نودعكم نقول لكم شكرا لتواجدكم معنا والف مبروك الفوز. وهذه هديه مقدمه من شركه عبد اللطيف جميل للسيارات وبرنامج فورورد. سلم. الله يعطيك العافية. الله يعطيك العافيه. شكرا لكم. شكرا ياسر، شكرا شركة عبد اللطيف جميل. يعطيك العافيه. الله يعافيك. تحيه كبيره. ألف مبروك وشكرا مرة ثانية على حضوركم وبالتوفيق لكم إن شاء الله في المهرجانات المقبلة. ضيوفنا في الاستوديو اللي حاب يجرب سواقة الديزل يتفضل معنا بعد الحلقة على تجربة القيادة في الخارج عشان نكتشف مع بعض أسطول تويوتا للاند كروزر، برادو، فورتشنر وإنوفا، كلها من الديزل دي 4 دي. البنزين والديزل على عيني وراسي، لكن بصراحة أنا جربت سيارة نستني كل شيء، البريوس، سيارة الهايبريد، ويا عيني على الهايبريد. أنا كنت في معرض جدة للسيارات وبصراحة عمري ما انبهرت قد ما انبهرت
هذه المرة. خلونا نعيش التجربة مع بعض، نشوف في هذا التقرير. طبعا لا احكيكم انا فين، انا جوا البريوس اللي هي ايش؟ المايله. ايوه طبعا الهايبريد هذه تشتغل بمحركين، محرك بنزين ومحرك كهرباء. هذه السياره تشحن نفسها بنفسها، فانت ما تحتاج العناء انك انت تروح تشبكها، لا هي تشحن نفسها بنفسها عن طريق المحركات. حتقول هذه اسهل سياره ممكن انت تسوقها في حياتك، لانها حتوفر كثير من المال للشاب السعودي والشابه السعوديه ان شاء الله. طبعا من بعد ما عشنا هذه التجربة نقدر نقول لمحركات الهايبريد مزايا عديدة، إن كان من الناحية التقنية أو الهدوء أو حتى السلاسة أو ممكن توفير البنزين وحتى سهولة الصيانة والحفاظ على البيئة. وعشان نعرف أكثر عنها يسرنا أنه نستضيف على هذا المسرح معنا في الاستوديو المهندس ولاء يوسف حلواني، مدير عام في إدارة عمليات الصيانة. رحبوا به. يا اهلا وسهلا باشمهندس. اهلا وسهلا. نورتنا طبعا في استديوهاتنا اليوم على مسرحنا عشان نتكلم عن التقنيه الجديده هذه. طبعا ايش تحكي لنا اكثر عن السياره الهايبريد وليش صنعوا هذه السياره؟ اول شيء قبل ما نبدا في شرح الهايبريد وكيف يشتغل وكيف يصير، احب بس اشرح نقطه مهمه. هي انه تويوتا بدات من عام 97 بانتاج السيارات الهجينه. طبعا في سيارات كثير وانواع كثير، كلها مجموعها تقريبا 10 مليون سياره الى هذا اليوم. منها السياره البريوس هذه حوالي 4 مليون الى يومنا هذا. طيب بس تقول لي باشمهندس، يعني ايش الفكره الرئيسيه من صناعه هذه السياره؟ عندنا 4 محاور رئيسيه هي الفائده من سيارات الهايبريد هذه. اول فائده انه هي بتقلل استهلاك الوقود. اوكي. ثاني فائده انه السياره بتكون هادئه. ثالث فائده انه السياره بتعطينا باور وقوه. ورابع فائده انها بتكون صديقه للبيئه. طيب خلينا لو نتكلم عن التفصيل اللي انت تبي تقوله اليوم في الاربع مميزات هذه، كيف تشتغل بالكهرباء والبنزين؟ يعني انا اعرف انه لها طريقتين. طيب ممكن نشرحها مثلا طيب على السياره. خلينا نشوف يلا. مع بعض. هذه هي السياره الهايبريد، لو تشرح لنا اكثر كيف تشتغل السياره على الطريقتين البنزين والكهرباء. طيب ماشي. عندنا اول شيء في السياره هذه في عندنا محرك البنزين، وبعدها في عندنا كمان موتور كهربائي اللي بالازرق. نعم اللي بالازرق هذا. اوكي. وفي عندنا بطاريات هنا، هذه البطاريات. طيب البطاريات هذه بتاخذ الشحن من خلال عدة محاور أو عدة طرق من خلال محرك البنزين والموتور الكهربائي. طيب هذه الطريقه باشمهندس تخفف استهلاك الوقود؟ طبعا اوكي. طبعا. خليني أشرح لك أول شيء على البطارية هذه كيف تاخذ شحنها. طيب عندنا مثلا في حالة إنه أنت ماشي 100 مثلا في شارع في هاي واي مثلا. ايوه ماشي أوكي. في هاي واي وماشي 100، فايش اللي حيكون؟ اللي حيكون السياره بتاخذ بنزين، هذا الاحمر البنزين ماشي من التانك حق البنزين ورايح للمحرك حق البنزين اللي هو هذا. نعم. اوكي. بعد كده الموتور الكهربائي في نفس الوقت بيشتغل يشحن، بتطلع منه باور. الباور هذا بيجي وبيشحن البطاريه هنا. يعني اللي بيسويه البنزين للمحرك في نفس الوقت بيشحن الموتور وبيرجع للبطاريه. نعم نعم. طيب متى استخدم انا يعني متى انقي اختار استخدم البنزين والموتور الكهربائي؟ طيب. انا مستخدم عادي، اباك تعرفني بس متى انا احول بين البنزين والكهرباء. طيب قبل بس ما ننتقل لهذه النقطة، أوكي. في حالة ثانية كمان برضو اللي هي؟ إنه أنت في حالة مثلا نازل من كوبري أو كنت بتضرب فرامل. أوكي. إيش اللي راح يصير؟ حتلاقي الموتور المحرك البنزين أوكي. طافي تماما. هذا أيوه مو شغال. وفي نفس الوقت الموتور هذا الكهربائي بيشحن البطاريات من خلال أنت بس بتدعس على الفرامل، أو مثلا أنت نازل من كوبري حتى بدون ما تدعس فرامل، فهذا بيكون على طول اوتوماتيك هو بيشحن البطاريات. طيب ايش الفائده من هذا؟ يعني ايش الميزه في هذه؟ الميزه هنا انه انت يعني في السياره هذه بيعطيك
استهلاك وقود اقل. اقل. اوكي. طبعا انت ما تحتاج، انت سالتني وقلت لي انه متى اشغل المحرك البنزين ومتى اشغل موتور الكهرباء. انت ما تحتاج تسوي اي شيء غير انه انت يعني تركب في السياره، لانه هذه السياره ذكيه فيها كمبيوتر بيتحكم في كل الاشياء هذه بالكمبيوتر. فانت بمجرد انك تركب السياره تشغل السياره وتمشي، هي تضبط نفسها بنفسها. هي تضبط نفسها بنفسها. نعم. طيب ممتاز. هل السياره هاديه زي ما نحن نسمع دائما نسمع انه الهايبريد هدوء على الطريق؟ طيب في سؤال سالتني اياه بس ما جاوبتك اياه، اللي هو استهلاك الوقود. انت قلت لي انه بتطفي المحرك فبالتالي بيخفف من استهلاك الوقود، ولكن عندك شرح اكثر يبسط لي المعلومه. شرح أكثر. نعم عندي شرح اكثر. يا ريت يلا. طيب السياره هذه خلينا نقول لو انت عبيت البنزين فل اوكي في التانكي هنا حق البنزين، اللي راح يصير انه هذا التانكي راح يمشيك 1000 كيلو. يعني لو تبي تروح الرياض تقدر تروح بدون ما تعبي الى ان توصل الرياض، توصل الرياض هناك بعدين تحتاج مره واحده يعني. ايوه مره واحده. جميل جدا. ننتقل للسؤال الثاني اللي هو الهدوء على الطرقات. نعم. كثير من البنات اليوم والشباب اللي موجودين معنا داخلين على السواقه دحين نعم. في شهر 10. نعم. سياره زي هذه ممكن تكون من السيارات المحببه لهم، اولا لانك انت قلت انا حاخفف من استهلاك الوقود فبالتالي ما حدفع كثير في البنزين. صحيح. ثاني شيء السياره هادئه جدا يمكن تناسب البنات والسيدات كثير. نعم. خليني اوري لك حاجه. طيب احنا لو بدات تمشي انت بالسياره في بدايه المشي، ايش اللي راح يصير؟ عندك البطاريه فيها كهرباء. اوكي. راح تطلع البطاريه وتعطي التغذيه للموتور الكهربائي، هذا راح يمشيك. طيب فانت بتمشي بموتور كهربائي، يعني محرك البنزين طافي، يعني ما في تماما صوت. لا انت من عند الماكينه ولا من جوا السياره ولا من برا، ما راح تسمع اي صوت للمحرك حق البنزين. اوكي. فالسياره هذا سبب الهدوء في الطريق. يعني. نعم. هذا هو اللي سبب الهدوء في الطريق، انه محرك طافي تماما. نعم. طيب ممتاز. سؤال مره مهم، انت ذكرت من الاربع اشياء قلت القوه. نعم. يعني ايش القوه بالنسبه، ايش تقصد بالقوه؟ طيب خلينا نقول انه انت مثلا طالع مطلع، فايش اللي حيصير لو انت طالع مطلع؟ اوكي. السياره بتاخذ بنزين. أيوه. طالع من التانكي وبيروح على محرك البنزين. اوكي. في نفس الوقت بتاخذ كمان كهرباء من البطاريه وبتروح على موتور الكهرباء، الاثنين بتشتغل سوا. جميل جدا. طيب هل السياره هذه محافظه على البيئه؟ يعني خلينا نقدر نقول انها environment friendly، يعني كيف تحافظ على البيئه بالسياره؟ انا اعرف انه الهايبريد لما نقول لك هايبريد معناه تقدر تحافظ على البيئه بالسياره هذه. نعم. من اهم نقاط المحافظه على البيئه اوكي. انه احنا نقلل تلوث البيئه ونقلل العوادم اللي بتخرج من الشكمان او يعني الغازات اللي بتخرج من العادم. ممتاز. فبالتالي هنا في السياره هذه احنا قلنا انه ممكن بالبطاريه انت بتحرك موتور الكهرباء وبتمشي السياره، فانت ماشي ومحرك البنزين طافي تمام. وبالتالي ما في اي شكمان اصلا بيخرج، يعني ما في اي غازات ولا في اي عادم بيخرج. اوكي. في فتره طويله انت بتمشي فيها وهذا الشيء ساير، فبالتالي ما في غازات بتخرج، فبالتالي السياره صديقه للبيئه وبتحافظ عليها. ممتاز جدا. سياره ممكن يعني شباب وشابات كثيره جدا يستفيدوا منها. شكرا لتويوتا وشكرا لك باشمهندس ولاء على تواجدك معنا على المسرح، ويعطيك العافيه على المعلومات القيمه اللي اديتنا اياها. شكرا لك، الله يديك العافيه. تحيه كبيره. ممتاز. هل تتوقعوا هذه هي قمه التكنولوجيا اللي راح تقدمها تويوتا؟ ما اظن. زي ما تنبأ ساكيتشي تويوتا وزي ما قال كيشيرو تويودا وزي ما أكد لنا المهندس همام باعامر، تويوتا بتصنع مستقبل التنقلات. من سنوات طورت تويوتا أبحاثها وسخرت ميزانياتها لتأمين مصدر مثالي للطاقة، مصدر غير محدود، مصدر يحافظ على البيئة، يحد من احتباس حراري، يحد من تلوث الهواء، ويحافظ على الموارد مو بس للسيارات، لا للطيارات، للمصانع وجميع المجالات. تويوتا بتقدم هذه السنة ثورة في عالم التنقلات والطاقة. سيارات بتمشي بالهواء، بالهيدروجين، ما تطلع عوادم كربون وإنما بخار ماء، يعني سيارات بتتنفس هواء وتطلع سحاب. تعالوا نتعرف على سيارات المستقبل في هذا التقرير. Over 100 years ago, we had Thomas Edison and Henry Ford, who were actually good friends. One day, Edison and Ford made a bet. And that bet was, what would be the energy source that would drive the automotive future? Edison bet on the battery. Ford bet on gasoline.
Now, I'm a physicist. If you were to create a wish list for the perfect car, one, you would want a fuel source based on an element that's the most plentiful in the universe, and that is hydrogen. Second, you want a car with as few moving parts as possible. In a hydrogen fuel cell car, the engine has no moving parts whatsoever. And number three is the perfect car creates waste, exhaust, that's so pure, that's so refined, you can practically drink it. And that's what the hydrogen fuel cell car is all about. You take hydrogen, you take oxygen, you combine them, and you create water plus energy with no waste products. And so we're seeing here that the wish list of the perfect car, hey, you could be staring at it. This car has a range of 300 miles, an acceleration of 60 miles per hour in 9 seconds, refueling time 3 to 5 minutes. So we're talking about a game changer that's going to change the landscape. So ladies and gentlemen, what I'm saying today is we are present at the creation of a hydrogen society, a non-polluting society that's going to perhaps one day vanquish global warming, the smog that gets into the atmosphere, the problems associated with the burning of hydrocarbon fuels. شيء رهيب جدا. تخيلوا من شدة حرص شركة تويوتا على البيئة قررت أنها تسمح لأي شخص بأنه يستخدم حقوق وبراءات اختراعاتها في مجال الخلية الهيدروجينية. يعني أكثر من 5680 براءة اختراع قدمتها تويوتا هدية لكوكبنا ولبيئتنا. إن شاء الله في حلقات جاية راح نوريكم سيارة تويوتا ميراي الهيدروجينية على الطبيعة ونتكلم عنها أكثر. طبعاً
أكيد هذا المتوقع من شركة تسخر معظم استثماراتها في البحث وفي تطوير تكنولوجيا المستقبل. وزي ما شفتوا في حلقتنا اليوم، حلقة كانت دسمة جدا وبينت لنا أهم الفروقات بين المحركات الحالية والمحركات المستقبلية. خلوكم متابعين لنا ببرنامج فورورد عشان توصلكم مستجدات تويوتا ومستقبل التنقل أول بأول. أما ختام حلقتنا الليلة فمع باقي فعاليات معرض جدة للسيارات. أترككم مع هذا التقرير ونشوفكم في حلقة جديدة من برنامج فورورد. شكراً. جناح تويوتا الوجهة المختلفة للإبداع. لا نريد أن نتكرر ولا نريد أن ننافس على القمة، بل نريد أن نبقى بها ونتشبث بها ونكون على رأس الهرم.